السلام عليكم الخوت، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للناس اللي كيسولونا على الاثمنه، راه كاين الاثمنه ديال الجملة والاثمنه ديال ال détail. الناس اللي مهتمين راه كيصيفطوا لنا في الانستغرام ولا الفيسبوك وكنجاوبوا على جميع التساؤلات. اليوم جيناكم بواحد الزواقه جديدة في crêpe strass ديال القباج، غادي ندوزو معكم اللوينات ديالها. كاين غنبداو بهذا الباج هذا بالزيتي، الزواقه تبارك الله كتجي عامرة ومشارجيه بالحجر، والداخل ديالها راه lamé brillant. كاين هذا الباج، كاين هذا الكحل بالباج حتى هو، لوينات فيها تبارك الله زوينين وكلهم مارين مع بعضياتهم. كاين هذا ال beige وال marron حتى هو، كاين هذا ال blanc cassé بالخضر، خضر ملكي تبارك الله كيجي رائع. كاين هذا الكحل باللوينات حتى هو فيه لوان زوينين، كاين تناسق في الالوان. كاين هذا ال beige بال bleu marine، ال beige bleu marine حتى هو راه مطلوب هاد الايام كيتمشى بزاف. كاين هاد الكحل بلوينات مختلفين على اللوان اللي كاينين في الشهر الاول، كيجي على هاد الشكل. كاين ال beige بال grenat اللي مطلوب هاد الايام حتى هو بزاف. واخيرا كاين هاد اللوين هذا beige بال mauve مفتوح، كيجي على هاد الشكل. هادو هما اللوينات اللي فيه اليوم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا، كنخليو الانستغرام ديالنا، ومن الانستغرام اللي مهتم نعطيوه النمرة الواتساب ويتواصل معنا. والسلام عليكم والله يوفق الجميع.